السلام عليكم. عليكم السلام. واش العشيرة؟ كلشي بخير. كلشي مزيان؟ انت هاني؟ الله يكبر بك. حفظك الله. ما كاينش شي كيف ولا والو؟ مرحبا. شوف. هاك تعمر هذا الشيء. لا هو عندي السبيسي عافاك. ديالي اخويا، عارف بعد مرحبا بك. الامراض راك عارف كدور، راك عارف الحالة شوية تزيرت. العفو العفو. هاني. ويلي. دايرة باش خصيله ويلي سالي زدنا البطاقة صافي تعمرتي غير راه ماشي العفو صحاب. اخويا، انا عندي هاد الشقيف شوية كباب عمي العربي، انت شاف عمي العربي اللي عفو عليك ويسر. السيد عطينا يعمر شقف صدق ما عمر الزلافه وخلى.